انا عمري سالتيني على حاجه وانا ما جبتكيش يا ابني؟ هو انا بشوفك عشان اسالك؟ انت عم تسالي على ايه دلوقتي؟ عايز تعرفي ايه بالظبط؟ بتجيب الفلوس دي منين؟ لو قلت لك انا هتفهمي؟ ايوه طبعا. تراهني؟ اراهن ليه؟ هو انا حمارة؟ ماشي. من البيتكوين. ايه؟ البيتكوين يعني ايه؟ ماشي. البيتكوين دي عمله افتراضيه، كرنسي، ان اونلاين كرنسي، موجوده بس اونلاين. الناس بتشتري وتبيع فيها من 2009 تقريبا. العمله بتاعت البيتكوين دي طلعت من مثلا جنيه ده دلوقتي بتتباع ب 108000 العمله الواحده. يعني الجنيه الواحد من البيتكوين ده بيتباع ب 108000 النهارده. خلاص؟ طب بس استنى. ده تبع دوله ايه؟ مش تبع دوله، مش تبع دوله، اونلاين. اونلاين جوه زي جنب الفيسبوك كده على طول. ما تزعقليش. مش بزعق. ما انت قاعد كده بتعاملني كاني حمار. طيب خلاص براحتك. فهمني براحتك. الناس بتشتري فيها. ما انا ممكن ابقى في الصين مثلا وبشتري من واحد في الهند ما نعرفش بعض، وانا بشتري اي حاجه انا عايزها. اوكي؟ في ناس بقى بتشتري، عارفه مثلا الناس اللي بتشتري ارض بسعر قليل بعد كده الارض دي تضرب ويبيعها؟ ايوه. هي البيتكوين بقى كده بالظبط، عامل زي الارض. زي البورصه؟ شبه البورصه. لا مش زي البورصه، شبه البورصه. انا شاري مثلا من 3 اشهر. فاكر لما جيت قلت لك انا عايز فلوس ومحتاج فلوس وضايع خالص؟ طبعا ساعه ما خدت العقد ودي حاجه تتنسي. زليني اكتر لو سمحتي. حاضر. كنت حاطط كل فلوسي في البيتكوين. انا كنت عارف ان الموضوع ده هيغلى كمان شهرين. كنت باقي على طول، بس حطيت فلوسي كلها في بيتكوين، كملت بقى. كسبت 5 مليون جنيه. بجد؟ يب. طول عمرك ذكي. بجد بجد طول عمرك ذكي. طب بذمتك بقى لو كنت قلت لك بدل البيتكوين ده سلاولو كنت هتفهمي حاجه؟ سلاولو يعني كنت هتصدقيني لو قلت لك بشتغل في السلاولو؟ لا طبعا. ليه وانا غبيه؟ طب انا بشتغل في السلاولو مش في البيتكوين. ولد ما تقعدش تلعب بافكاري. عارفه البيتكوين؟ دلوقتي عارفاه. الحقيقه مش عارفاه قوي. اسمه بيتكوين بس عشان ما تكسفيش قدام صحابك لو حد كان عرفت اسمه. اوكي. عارفه مين بيشتغل فيها؟ اسماعيل ابن نوشه برضه بيضرب بيها كتير. ونور ابن هاري بيشتغل فيها. يعني سمعت عنها قبل كده؟ كانت مره بتتكلم قدامي. لا هو اللي كان بيتكلم وما فهمتش حاجه. مش عايز تشربي حاجه؟ ايه؟ عايزه بيريه. بيريه. انت اللي عازمه النهارده انا؟ طبعا عازمك بالبيتكوين. عملة افتراضية. خف الدم ساعات تكمل فتل النظر يا ابني. مفيش بزف الدم يا حبيبي.